عندي جولة مع مروكي، فاهم؟ شوف هنا déjà صنع فتنه. عندي جولة مع تونسي، او هنا صنع فتنة مع اخوه عندها، فاهم؟ وعلاش مروكي وتونسي؟ راك فاهم؟ يعني بحق احنا كاين ناس اللي لازم نعاديوهم ما عاديناهمش، راك فاهم؟ فهمت شحال حبيت نقول لك؟ وعندي وكذا باش يصنع هذيك الفتنة عاجب، باش يدخل مصروفه في جيبه، واش يقول لك؟ اني عندي جولة مع مروكي، اني عندي كذا، ويهز الاعلام ويلعب بالاعلام. انا ما بنطلع مع المراركه normal، نقصر نضحك ونلعب ونجي رايح. فهمت؟ لا. خاطرني كاع السياسة وخاطرني كاع ال politique تاعهم، نتعامل معاه كبشر من باب الانسانيه، المسلم اخو المسلم. voilà. ما دامني مسلم وما دامني اعتنق الاسلام ومن اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم، ما عندي حتى عنصرية وما عندي حتى جهويه، نلعب معك وكاي شخص normal. شوف الرئيس، هي ثقافة بلاد كيما الجزائر، كيما قارة الجزائر، وكيما الأصل تاع الجزائر، وبلاد المليون ونص شهيد، بالوطنية تاعنا وبالناس اللي عايشة هذوما، ما لا يمثلها أطفال التيك توك. أنا ما يمثلنيش إنسان يهز الإعلام ويقول لك أنا جزائري وأنا نمثل الجزائر. أنت تمثل نفسك وبرك، أنت من نفسك وما تمثلهاش. أنا ما يمثلنيش، انا ما يمثلنيش يظل هذا الاعلام ويقول لك انا نمثل الجزائر. انا واحد ما يمثلني، انا نمثل نفسي. ما يمثلنيش انا واه. voilà، ما يمثلنيش، كل واحد يمثل نفسه خويا، فهمت؟ انا يمثلني الانسان اللي يقدر يزيد فيا، فهمت؟ صح. فهمت؟ اللي يزيد فيا، اللي يعطيني حاجة plus، هذا كل يمثلني انا، هذا كل نفرح به انا، فهمت؟ هذا كنقول بلي انا صافي ننتمي، بس ما نقدرش ننتمي انا لصناقيش في عمرهم 5 سنين ولا في عمرهم ما عرف قداه، في عمرهم 15 سنة ولا 20 سنه، ويجي ويظل يلعب بالاعلام ويشطح بهم، دايروا في زمصاصتو اعلام كيما هذا 200 عليه. لا غير هضرت لهم عليها، قلت لهم الاعلام ما يندارش في ذوك البلايص، الاعلام يندار في السماء، يفرفر في السماء. voilà، عيب. الاعلام ما يشطحوش به، parce que ذاك علامته عليه رجال. وانا عندي الوطنية زايدة، احب من احب وكره من كره. انا جزائري اب عن جد، نتقلق ونزعف، هذه اهانه للشعب الجزائري. كيف ترافت الاعلام يشطح به؟ هو من الصين ولا من باكستان ولا مش هكا، واش من بلاده؟ علاه تشطح لي بالاعلام؟ هو ما نبارطاجيلكش كاع الفيديو تاعك، سينياليك انا قسما بالله ماك رايح ليه تقعد تبارطاجي وزاهي به. رجعوا واحد من المشاهير في بلاده، في بلاده واحد ما كانش يسمع به، رجع من المشاهير في العالم، في العالم ماشي في بلاده برك. شو اللي كانوا سبب بطلع جزائريين؟ علاه؟ parce que شطح بعلم تاع الجزائر ودار غنية تاع واحد جزائري تاع راي، هو والله ما فاهم كاع راه يغني ذاك ال chanteur. اه ما فهمت. يا قلت لك راهم يشوفوا فينا اغبياء. عرفونا القفله، عرفونا بلي حنا شعب عاطفة وانسان وشعب حنين، فاهم؟ وعندنا الوطنية الزايدة هذيك، راك فاهم؟ زعما شغل الجزائر ولا غير يحب الجزائر ولا يعرف. ايه oui الجزائر منا وكاع. نقص شوية الصوت، ممكن نقص الصوت زايد شوية الراي. تاع الموسيقى. اه. مليحة. هكذا مليح. قلت لك الرايس، دركا ما شفتش حتى اللي يديروا l'analyse في الراب وكذا من هنا، ولاو les Américains يديروا analyse تاع راب تاع الجزائر على جال باه يجيبوا les follow زعما. بارك الله فيك، بيجيب les abonnés برك. 4 ملايين يتبعوا MC Artisan، و4 ملايين يتبعوا ماسيطو، و4 ملايين يتبعوا برنس بولو، و4 ملايين يتبعوا فلان. واش يدير هو؟ هو واش يدير؟ يقول لك اصبر، نروح ناناليزي الاغنية تاع لار ولا الاغنية تاع برنس بولو ولا الاغنية تاع فلان، باش واش يديروا؟ امريكاني والله ما فاهم فيها والو، ياناليزي في الغناء تاع الراب تاعنا هنا، راك فاهم؟ على جال واش؟ باش يجيب خطه برك، شغل خطه على بالك. خطه برك، يرحم والديك، هذه هي الحكاية. هو ذوك يخدموا بريسانهم، قلت كاين شي واحد الحوايج يديروهم بعد يخموا فيهم، وكاين حوايج حتى يخموا فيهم بيديروهم. voilà. انا والله غير اشوف، انا وزنت هذا الجيل وعيرته وصيرته، اسمح لي راهم يزيدوا يرجعوا ال rôle. زيد شوية في الصوت، موسيقى مليحة، زيد لها شوية شوية شعره مليح. مليحة. مليح. على بالك انا نحب هذه الموسيقى صديقي. قولي بوي قولي. هي يقول لك هي normalement يقول لك الا بذكر الله تطمئن القلوب. voilà. بصح انا لقيت النوع من الموسيقى هذاك شغل يخليني نرتب، يخليني نخمم مليح، ولا تخليني شغل.